اخوتي تيتلقى عندنا البيرو. اخالتي راه كنحك. يا اختي بغات الخلا والجلا يا حق المجينه غالي. راه الشيفونات كانوا مسخين وبيد من درت الماء السخون باش يخرجوا. درتي اختي الماء السخون باش يخرجوا جوج شرايط الطاقة عليهم 70 لتر ديال الماء، تي غتخلصيه ليا تياو. لا انا خالتي سديت وصافي راه صبنتهم. وتي دخلنا عليك والله مخلي الدنيا مرقنوجه مقابله الشراوطات تدوزي فيهم الوقت. راه جمعت الدنيا ودابا كنجمع في الكوزينة وبقى ليا نحك نصيق. اش نقول لك اختي، لا حول الله ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كاش ندوك مع فاطمة، انت قدك قدها شادتي ويا الهرت في السطح ما عندك ما يدار، شاده مع العيالات الكبار الهبة وتزيد تعجني وديري الطراح ديال المسمى. راه جايين عندي العيالات في العشية وسربي وديري مخنفر وصوبي. خالتي راه فاطمة غير بقيت فيها حيت جالسة كنصبن المانط في السطح بوحدي مع 6 الصباح، على كانت كدوي معايا. وشكون جاي عندك عاوتاني؟ كانوا عندنا غير البارح صحاباتك. اختي تيسوقوا كيجيو البارح يجيو بعد غدا الدار ديال باك وقال راه داري انا ماشي سوقك فيهم. وتي سير تصبي شاده الحال قلت لك دوي معاها. انا بعدا راه من حمله ما قبل هذيك فاطمة اللي كاين مشيت تعاودها. انا خالتي ما قصدت والو، وهذيك فاطمة ياك صاحبتك ما كتخرجش من عندنا من الدار وتمشي انت وياها وتجي انت وياها. اختي سوقك صاحبتي ولا صاحبي ماشي سوقك، هذيك راه واحد البرقاقه اللي كنت تعاودو دابا تلقاي جرات كنسالك وتي صاحبي تبرولي. انت عارفه انا خالتي ما كنعاود لتا حتى شي حاجة. اللي كاين هي النفعه كانت كدوي وانا كنت كنتصنت. اي تتصنتي تكمل وتعاودي لها كلشي. لا والله ما عاودت لها شي حاجة. وسيري نصبر الغدا من الحضرة. صافي انا نصبر. ماشي انا صاحبتك غتبدا تلاشي انا وياك. شنو بغيتي؟ يلا سير تردي الغدا نبقى نخرج. ندير لكم المرقه بالخرشف كليناها البارح. انا بغيتها بالخرشف اختي راه مزيان المعدة. يلا سيري ديري شوية ديال اللحم قدو على ترمي اللحم كله. راه انت اصلا مقطعه مطروفه صغيورين. اختي بصحتي راه ما جايباش ليا راه الزمان غالي. ديري قدك ها صافي اللي بغيتي. وانا ندوي معاك. صافي يلا سيري خلاص. امي مالك؟ واش انا ما فهمتش علاش كل ساعة تشكي ليا من ديك خيتها انت جبتيها. وانا جبتها ما جبتهاش غندير لها درك نقردها. وراه انت جبتيها غير الاول انت اللي باغا منك ليها. بقيت تنفخي ليا في راسي انا. كافر بالله كون صحابي كاع ما ندخلك في هاد الحريره. اش بقيت تنفخي ليا في راسي انا الله يرحمك. حتى حاجة ما عندها مقوده انا ما عرفتش. هاي قال لي شاف الطول يقول لك هذه هي المراة ويني شي حاجة ما كاينه صافي مقوده. ما بقاش دابا مرت ولدي الزينة مرت ولدي هادي مرت ولدي طرا منا. انا بالعين الجابل حتى انايا ندير التقليد ما عرفتني جاها الزين جاها اش نقول لك وليدي ما والله الا زهرك حتى انا كثر. ماشي زهري ماشي زهري. انا نهار الاول قلت لي ولدي غنزوجك على ذوقي قلت لك زيدي بسم الله. خليتك الدريه اللي تبغي. اسمح لي يا وليدي والله الا ديت تقليدك غندي حتى الروضة. شتي يا وليدي غندي تقليدك على الخيبات. تحاسبي عليها قلت لك انا كنت بانت لي دريه زوينة وحادقه ويشكروا فيها من هنا ويشكروا فيها من هنايا سوال ما كاينش الترياب. قال لك من مشكور مدعوه. يا وليدي جوج شرايط طاقة عليهم واحد 70 لتر ديال الماء، عرفتي شحال غتجينا في الورقة الخضراء؟ شحال غتجيني تما كتخلصوا شي حاجة؟ وراه عارفك وليدي حتى هاز الحمل والله جاتني انا تنحبس على الماء لا بقات قربت. انا امي قلت لك شحال هادي قلت لك السيدة راه كتدخل ليا منه وكتخرج ليا منه وانت تعرفي. وليدي اش غنقول لك راه الحمل فيه حتى وانا انت رد الخدامة انا اللي متفله معايا ليل ونهار وكملت وجملتها فاطمة تشد هي ويا الحديد في السطح هذيك البرواله تاك عارفها غنقدم وراه ساكن معانا هنايا. قالت حق انا سنصبن وعاد نتصنت ليها العام الله عاودت ليها علينا. امي ولا تعطيني كد هكا ديال اللحم. الله يرحم لك الوالدين هذاك الشيء ديال العيالات دبروا راسكم. ولما غنعاودو هادشي باش نكونوا متفقين داك الشيء ديال العيالات بيناتكم. راك عارف هادشي. انايا ما تفرقعوش ليا راسهم تقاتلوا بيناتكم حلوا المشكل بيناتكم. كانت شي حاجة فين ندخل مرحبا، ولكن باش تقول لي حكا عاودات لجارتنا ولا عاودات للاسرة ديالنا داك الشيء كيبقى ديالكم. وهاد خيتي هادي راه انت اللي بغيتيها نهار الاول ماشي انا اللي جبتها. بغيتها انا اللي درت لك هاد المشكلة وليدي راه ما عندي فين نعس من جهتك. ما انت من برا كي رجال ما حتى شي حاجة. انا بغيتها تخرج انت وياها. كان قدامها بحال الفيل والنملة. انا ما عرفت فين كانوا عيني النهار الاول هي طويلة قد السلو وانت قداش. عرفتي لا حول الله وليدي الله يغفر لي. خارجين من ال marché انا وياها تلاقيت مع عبد الله صاحبي قال لي صاحبي مات عليا بالضحك قال لي دير بحال السبسي والراس ديال السبسي. والله العظيم لا بصح. قلت له فين شكون الراس وشكون السبسي؟ قال لي السبسي طويل هو داك الراس الصغير. وليتي ضحكه. الضحكة. ولدي هادشي راه هادشي خلق الله، ما ندخلو في شرك الله. انا ندوي معاها وندوي مع جارتك هذه اللي متكيه عليك، يلا سكنوا جداد. سمعت هذاك النهار ودني كتقول لها القرعة والغلاقه، انا قلتها لك. ليش دابا انا غلاقه مع جدهم الكلب، انا نايده الكلبة الاخرى ولا غلاقه كي دايرة، لا حول الله. يونس على السلامة. نوض معاك نمشيو. مرحبا. انت كيفاش ال plan ديال هذيك جوج شريطات طاقة عليهم 10 يطرو ديال الماء؟ اويلي لا 10 يطرو ديال الماء، راه خالتي جات قاتني حل الماء كيسحب لها من الصباح وانا حاله، يلاه حليتو كنشلل في الشيفونات. خديجة هذاك الشيء راه ملي كنوحل فيه، راه ماشي نتيا. وشنو ما نبقاش نصبر لكم الحوايج، ما نبقاش نحل على الماء؟ خديجة نعم. راه انا كنخلص في الاخر ملي كنت قصح في جيبي، الله يجعل البركة. تقصحت فيك ملي خديتك، راني تقصحت فيك. خلاص انايا الورقة ديال الخطية خلاص فيك انت، لكن راه ما يمكنش ليا كل مرة نخلص خطيه. الله يجعل البركة، الخطية كتخلص مرة واحدة، سمعتيني؟ دابا الله يرضي عليك ما تخلينيش ندير شي حاجة اللي غندم عليها. ما فهمتش انا علاش كل ساعة كدور وكتعايرني، شنو اللي فيا ماشي مزيان؟ مراة كاملة مكموله، شنو لقيتي فيا خويا خايب؟ انا اصلا ما كنتش باغا نتزوج وتبع زواج الوالدين، يعني ما تحتاجش تعايرني، انا بدارنا وبوالديا. شوفي انا ما نبقاش نتعاقل معاك، الله يجعل البركة، قلبي طاب شحال هادي. انا نخليك منك لامك، دبري راسك معاها، تقبو السقف، تلاحو من الشرجم، ضيعي الماء ما تضيعيش. انا نهار خديتك اصلا ما كنتش قابل، خصك تعرفي هادشي، راه خديتك بزز على امي. وعلاش اخويا تظلمني انا في هاد التزويجة بحال هكا؟ واش انا بنت لك شيطان لحبابي؟ واش ما عندي فين غادي نرجع؟ راه حتى انايا راني قاده براسي، وفي اي واحد غادي يتمناني. بابنا راه كانوا كيدقوا فيها شكون وشكون، وجات امك كتقول لامي راه باغيها يونس، وراه الله يعمر لها الدار، ولدي الله يعمر ليه الدار، ما غتلقاوش معنا مشكل. وانا قلت ماشي مشكل، السيد مادام دخل من الباب مرحبا. دابا وليتي تعايرني في وجهي، اش درت لك؟ ماكلتك وكنطيبها، الشقة وكتلقاني شاقيه، الدار وكتلقاني جامعاها، امك ومهليه فيها، وعمرني قلت شي كلمة العيب وتجرحني من الفوق. ايوا ولد الناس الله يرحم الوالدين. شوفي دابا ما كاين لاش ندخلوا في هاد الحيتيات هادو، صافي انا خديتك بزز عن الارادة ديالي، اما كون جات عليا انا راه كون خديت حب قلبي. سمحي لي على هاد الهضرة وصافي. انا تقول لي في وجهي كون خديت حب قلبي، ولكن انا ما غاداش نخرج العيب حيت انا دريويشه، غنعيط لاختي اللي تعرف ليكم. شكون؟ واقيلا لا سلام على طعام ولا سلام مع سلام، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ كي دايرة؟ الحمد لله. غير هو ملي عيطات لي اختي جيت كنجري قلت ناري واقيلا العدوس لا، ما كاين باس. ماتت، لا، أختي، ولكن برا قلت لي عليا. باقي عزرين باغيك. مالك يا بنيتي جاي تخسري في الهضرة دخلي الناس يسمعوا هادشي. ما سيرات تفيلي بنيتي اختك هذيك اختي هذيك اللي عطيناها لكم كالبلاره كالنواره، مالكم اختي تحبوا عندها ما عندها لا تالي لا والي، هكا ما كتحبوها مقطوعة من شجرة، راه مقطعاك انتيا واللي مخير في تريكتك. وانا راه جيت لك اليوم لا انت لا داك المفدعس ديال ولدك باش نرد الاعتبار لاختي اللي دايرين فيها ما بغيتو. كلميها ليا. هي على فاطمة الزهراء، مالك حنيتي جاية شاعله، انت جاية للمحكمة، راه جاية وقال دار عدو سميتها اختك دوختيني. مال اختي باختك قردنا ودرنا في الفريكو، راه باقا قد الوطن. لا اختي نشعل ماني اختي، انا بوطه صغيرة قد الوطن، راه هكاك جناها نهار الاول بقات كي الوطن ما تزاد عليها لا علام لا علامات. وزيدون كون كنتي انتيا نيت معتبراها بحال بنتك كون راه ما دابك ما تعيطش ليا انا جاية بلا هواية. هكا هي عيطات ليك ودابا نورا التعياط كي داير. وزيد اخويتي مرحبا بك، جاكا طويلة تنصيطو الحليمه جايبه لاختك في يدك، يا ربي السلامة. طرت الحليب نتوما تستاهلوا شي حاجة، انا ان شاء الله غنجيب لك حاجة وحده نهار تعقديهم قالب السكر. لا اختي برا عليا تعقدي انت اختك ان شاء الله. شافني ربي وملوكم وشافني العبد مشرط حنوكم. وشوفي لك اللفعه القرطيطه بغات ليا على الموت، وانا غنوريك الموت كي دايرة. ايوا قابله على الدم وساكته وصابره. يا اختي ما قابله لا على الدنيا، ولكن كنت قابله عليك حتى غادا نصوني لك. ولكن حتى انا نربيهم باش يتعلموا يمرمدوني انايا ويمرمدوا ليا كرامتي. واش انا كنت بحال هكا؟ لا اختي ما كنتيش هكا، ولكن قبلتي على راسك هكا. وهذيك السليعفانه ديال عدوستك ناري اختي سودانيه حارة، وناري وناري على جهد عندها. ولكن شوفي انا ما جيت ان شاء الله لهنا تنقادها هي وولدها. شوف انا رجيت طويلة بيجامه ما جات تسقط عليا من حوايجك. ودي جاتنا غا في البيجامه نعطيها لك، ولكن انا ما فهمتش علاش مرمدين كرامتي الارض. ما خليت ما درت عليهم، مكبره بهم وكل شيء. شكون اصلا غادا ترضى مع شي وحده باقا تسكن مع دوزه في هذا الوقت؟ وانا قبلت ورضيت، كل نهار جايين صحاباتي. واش انا كنت كنطيب في دارنا؟ ايوا اختي اش غنقول لك، انت كنتي غير بنت الاصل، ولكن هذيك ما كتعرفش هادشي. هادي راه بغات شي لاصيانه مقطعه من ديك التريكه جلال بالنمر، هذوك المحاكم وطاكسي حمر، هذوك هما اللي لايقوا ليها. هكاك الشكله شي بدا تعايبتي انت وياها ولوديتيها، انا ما غتقولش انا اللي جا مني المشكل. خليني نتعايب انا وياها، وملي غنمشي في حالاتي ديك الساعة تولي معاك كي السمان مع العسل، وغنتسنى داك البنت الكارو ديال راجلك حتى هو اليوم غنشعل انا وياه غنطفيه. شفتيه نص بلاصة وقال لي بحال هكا في وجهي كنت تزوجت بحب حياتي. حب حياتي هو عنده الحياة. قولي شكون هذيك مولات الخالة، هذيك اللي عندها حنك وحنك لا، هذيك مولات دردك. قولي وخلي تنتلاقى معاه يدور غير مع صحابات دردك وقال لك حب قلبي. خليني نوضي زيدي قدامي، نوضي عطيني ما نبدل، نوضي خليني ملي يجي يلقاني نيت واجدة ليه حب قلبي. قال شحال فيه عندك امي جيت الثقبه كاينه 95. والله يا خويا اللهم حل راسك. ايوي انت علاش داير السنتيم انت براسك وبصبعانك. يلا يلا زيدك يلا نيشان. مرحبا بك مرحبا بك. انا راه داك الزلزال ما تحميني انا اختي غادي نسرطها، راه ما نسرطهاش، وكل يلزم حدود الله يخليك. وانت اللي بارك على اختي تفقس فيها وتغدد فيها وتقول لها حب قلبي، انا عهدي بك مصاحب غير مع سعيدة الصالون. انا براسي شحال من مرة شتك كتشرب دردك، ها وعاد بارك على اما اختي راه جات داتها زين ولاطاي وداك الشيء طبيعي، خلقت الله معيبنا. هادي جات من المحكمة ولا موراها؟ غنيتي وقيلا راك في دارنا. قال لي في عشنا وين عشنا. جيبي لي البوليس. مرحبا بك اختي فاطمة الزهراء. ربي يخليك اخويا يا انا سنسيبي. جيتي مغدي ولا نوكلوك؟ لا لا كل غير انت بنتي ليا نبقى فيك ميت دار. والو راجل وسيد الرجال. ويلي هاكي فين هو الراجل كاع؟ شفتو فين هو؟ كل ما كان راجل، كل ما كان راجل كاع ما تلصق عليه اختك باغا تنتحر. وانتي سكتي، وانتي راه بقى بينك وبين اختي جهنم فاطمة غير شبر. الزهراء حشمي من راه بحال امك شتي قليل كبيرة. الحياة. واخا شنو باغي انت دابا؟ علاش كتقلب؟ السوق ديال العيالات راه ما عنديش معاه، وانا لا دويت راه غنجي من امي، داكشي علاش غنساحب منكم بعضياتكم. تنسحب توصيني قال وانت من عهدك وانت منسحب. انت امتى كانت عندك الكلمة كلمة والوقفه وقفه ورجله رجله، ولا عهدك غير على العيالات تضحك عليهم مساكن وكلها عقلها مدي لها داك القليب. داكشي علاش درتي ما بغيتي. لا بنيتي راه خفي علينا شوية، شتك اخوتي داخله قاعدة وشاعله تين عليه الشيطان. قالها باركه في دار راجلها ودار عدوزتها قنرفعوا دمها، ما نعمرنا درنا لها شي حاجة تغضب الله. وراه تتشقى داك الشقة الملاوط، ما هي عندها الشقة مقود، ما هي عندها حتى حاجة مقوده. ملي حاسبها بحال بنتك هي كنتي تهلاي فيها وتشدي بيديها وتحسني ليها، كاع ما تسناني تنجي انا عندك وتسمعي مني جوج كلمات اللي ما يعجبوك ما يعجبوه. فهمتي يا الحاجة يا اللي حاجة على كلب عور؟ وحاشاك الله يجازيك بخير. ايوا كلمة المعقول نحسن بها راني حاسنه بها، ماني مخرجه للزرقاء خدامه محسنة ليها بلا محسنة ليها بلا ما. اش كتقول السي الراجل؟ خلي امك مكرفصه على اختي وما كدويش هذيك في دابا عاش فهمت بزاف د الحوايج. سير اودي الله يرضي. شوفي صنتي ليا انا وعطيني ودنك الا عندك شي ودن. لا ما عنديش يا اختي راه بارت عاد خديناها، راه الجيران عاودوا ليا. شوفي راه قالت عمر شي حد ما سول فيها. شوفي خلينا محترمين بعضياتنا. الشي كل واحد عنده ماضي، ولا نسيتي ماضيك نفكرك الحاجة. الحاجة وراه كنا عندنا ماضي. ايوا الا جمعتي راسك تقولي لي اختي بارت ولا ما بارت. ودابا زيدي قدامي غتعمري لي بالرتاتاي. يلا سير دابا سيري قدامي وزيدي سبقيني. يلا يلا سيري خفي رجلك خلاص. يلا زيدي يلا.